السلام عليكم المشاهدين، كي دايرين؟ كي دايرين مع الصحيحه؟ ان شاء الله تكونوا بصحة وعافيه ويلقاكم هذا الفيديو باحسن الاحوال والظروف. تنتمنى كل من شاف هذا الفيديو يتبعه من الاول حتى الاخر ويدير لنا اللايك ويشارك في القناة اللي هي نجمه مغربي. كما شفتوا بكريشه خارج بالجلابه وبالطربوش وما على بالوش كما كيقول هو. وكما تما بغيت نقول لكم اخواتاتي، دابا انسان ملي كيكون داير شي حاجة او مظلوم في شي حاجة راها باينة، وفاش كيكون واحد الانسان اللي تهمينو شي حاجة اللي ما كيناش، ورغم المحاكم ورغم جوهره مغربية خرجات نهار 2 في شهر 3، وراه سمعتوا الهضرة ديالها والتهديدات، وكتقول لك بان راه نهار زعما كتوصي وانتم المشاهدين راه عرفتي هذاك النهار شنو غادي يكون، وراه بوكريشه غتحد ليه، وراه قربت ليه، وراه كاع كتقولي هاد السيد صافي غيتعتقل. يعني هذا هو الحقيقة بالنسبة للتهديدات ديال جوهره مغربية. هو ما على بالوش، كما يقول لك واحد المثل، ما ديرش ما تخافش. داير السبوع ديالو، جاب الطلبة، ضحك، لعب، كرت كشط لبناتو والزوجة ديالو، وكانوا في واحد عاشوا واحد يومين 3 ايام، يعني عاشوها زوينة. ما مسوقش لهذا الشيء، كيقول لها ويا هيا غتقرب. يعني السيد عنده ثقة في النفس، وهاد الثقة ديال في النفس باش كتجينا الثقة في النفس ملي كنكونوا ما دايرين والو، ملي ما كنكونوا دايرين حتى شي حاجة. رغم شفتي ديك الايام شنو دارت، تقولي ورا الشهود وسميره شاهده والجيران شاهدين، ودابا كتقلب على المساعدة اللي كانت عندها في الدار. هو قال لها سيري جيبي المساعدة، سيري جيبي اللي بغيتي، جري طوالك، ديري اللي بغيتي. يعني كيخرج لهم بالتهديد. هدد تا حنان بوليراما حتى هي خرج وهددها، كيما قال الزروالي اغلى ما في حميرك ركب عليه الخيل بزاف عليك، قالها حتى لها هيايا. يعني السيد عنده واحد الثقة، السيد ما دايرش. غنقول لكم اخواتاتي، دابا الا كان انسان داير شي حاجة، مثلا كتكوني قايله غير كلمة وكتلقاي واحد الهضرة نايضه، ضروري غتخافي، ضروري غتقولي راني قلت، او راه ما يمكنش. راه لا خدمتو العقل هاد السيد راه باري، الا خدمتو العقل ديالكم هاد السيد راه باري. واش هما هادشي كامل ما غايش واحد شوية الخوف او واحد تشوفوا راه ما كاينش هادشي. بالعكس هي كتحلف، هو كيقول لها ما تقصريش، ياك هذا هو الكلام ديالو، ما تقصريش. ما كاينش شي فيديو كيحطوه ولا ما تقصريش، ما تقصريش، انا عارف راسي. رغم البنت ديالها حتى هي خرجت ووضحات، قالت بان قالت هي وقال باها ان الموضوع طاري في 2000، ما بين 2019 وبين 2020. وعجباتني واحد المحلل قال بوكريشه بصح عنده الحق في هادشي اللي قال كامل. قال لك هالموضوع امتى وقع، وهما كانوا اسره مغربية كمان في الدار، كانت واحد القناة اللي هي وحده اللي هي كتخدم بها دابا نيت، اللي هي جوهره مغربية او اسره مغربية وحده، كانوا جوهره مغربية، كانت عندهم جوهره مغربية هي باش كانوا خدامين كاملين، حتى الام ديال السي محمد. تما البنت قالك وقعت لها حديثه فراس الام ديالها. الام كما قالت حتى بنتها، الام ما هضراتش او هضرات او بزاف الحوايج، ولكن لا ما قالت شي حاجة وبقات ساكته ومشات دفعات الطلاق منه. علاش دفعات الطلاق منه؟ يعني كانت باغا باش دير البوز وتولي بحال سميرة وتجيب الفلوس ودير واحد المشاهدة عالية باش تجيب الفلوس، كانت هذا هو الغرض ديالها. واخا قالت لهم درتو لي السحور، كان هذا السحور. المهم هي خرجات وتعيرات مع العدوزه وتعيرات مع الراجل وجات بنتها وجاو قناة الدار وكلشي كتقول على السحور. علاش هذيك الساعة ما قالتش ليهم هاد السيد شاكه فيه كيخونني مع بنته؟ وعلاش ما مشاتش ديك الساعة بلغت البوليس؟ وكان الطلاق ديالها وسال الطلاق، ومن بعد الطلاق دازت واحد القطيعة اللي كان فيها دائما مشادات ومعاطات، وديما تيتعاطى، وديما كل نهار وكل واحد كيفاش خارج وكل نهار، رغم هو في الاول ما عمرو ضرب فيها لا والو. الام ديالو الصراحة كانوا يجبدوها بالخير، باش ما نكذبوش، وحنا راه موقفين على رمضان، كانوا الفيديو ديالهم كلهم كانوا ما تيجبدوهاش بشي حاجة. ما علينا، جات هو تزوج، جات للرجوع، كطالب بالرجوع. انا السيد باغا نرجع ليه، باغا نرجع على قبل دوك البنات نجمعهم وعلى قبل دوك الولاد. هذيك الساعة هذا الموضوع ما كانش، رغم هانتي توضحات لك الامر، توضحت لك الامر بان شوفي بنتك امتى عندها هذا المشكل، من 2019 ل 2020. واش جاب 2019 ل 2020؟ او ربما هو كيقول لك 2015. كل واش كيقول، شي كيقول لك واقع المشكل في 2015، وشي كيقول لك واقع في 2020، وشي كيقول لك في 2019. المهم هذه كلها كل واحد وشنو كيقول. هي قالت وهو قالت، حنا نصدقوا الاب ونصدقوا البنت، ما نصدقوش الكلام الشيء الاخر. هادشي كامل طرا، وطلبتي الرجوع لراسك كما قلتي، طلبتي لراسك وطلبتي الرجوع لراسك. واش انا بنتي دير لي باها ورجع ليه انا؟ ما يمكنش. هذيك الساعة مشيت، هذيك الساعة يمشي للحبس وكرا الموضوع منتهي، وكل بناتك عندك. يعني هادشي كنتي كتقلبي على راسك، باغا عاد ترجعي وضاحكه ولاعبه، وشوفي نجيب لك اسمحوا لي فيديو تاع الوطيل، او فيديو ديال الضرب نهار كنت ديري في العقد، او فيديو نهار كنتي كتاكلي في المزاح، كل مزاح ما كل مزاح، او شله فيديوهات. ولكن هادشي كله كيعطيك بان هادشي كله اشهار واتشهير بديك البنت. انا كما سبقت قلت لك في الفيديو، رجعوا لي قديم، الوقت اللي طرا المشكل ديال يوسف خو بوكريشه، وهي عارفه المشكل ديال البنت حيت دارساه وشايفاه وعارفاه وعاجناه وخابزاه، واتفقت هي وداك الزروالي، راه كيمشي ديال الزروالي، اتفقت هي وياه، حيت كانت ديك الساعة واصله بها العظم من سي محمد، كانت ديك الساعة صافي. لا كون كانت باقا متفقه معاه، او كون طلق لبنى، او كون لبنى مشات بحالها، او كون كانت هي يعني نجحات على لبنى، واش كانت غتخرج هذا الموضوع؟ بطبيعة الحال لا، ما غتخرجوش. كون راه عايشه السعادة، كون راه باقا كنا عاود نمشيو لمراكش، عاود نمشيو هنا، عاود نمشيو هنا. ولكن فشلات في الرجوع، لقات راسها لا شيء قدام الاخرى، والاخرى هي كل شيء وصافي. درجه ديك الضربة القضية ديال مراكش تما في النقطة الواحدة اللي فايده الكاس، من تما اتفقت هي والزروالي باش يقولوا راه هذه مغتصبه وراه حيت باها. هي بجوج حوايج، وحده باش تطلع باغا تربح الفلوس، ثانية كتنتقم من بنتها حيت كتشوفها متفقه مع باها، والثانية راجلها انتقام ديالو، رغم هي اللي طلقاتو وهي اللي رداتو، رغم كتشوف في الاخرى احسن منها. هذا هو اللي كاين. وهنا فين كانت هي غادا قالت هذه هي الضربة القضية اللي غنطير كلشي، ولكن راه ما غاداش تنجحي. ان بوكريشه واثق من نفسه، عدو الخرجات ديالو، غير خرجت ديالك انت دائما كتخرجي مرعوبه، رغم كتضحكي ورغم باينة شنو كاين من ورا داك الشيء، ولكن هو لا، هو دائما الثقة في النفس ديالو. والسلام عليكم، ونتلاقاو في فيديو احسن من هذا ان شاء الله. وحنا هادشي كامل تتهمنا الا الحقيقة.